درود افضل الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ جو شخص روزانہ صبح و شام اس درود پاک کو صرف ایک مرتبہ پڑھ لے یا سن لے، انشاءاللہ زندگی میں کبھی بھی کسی کا محتاج نہیں ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالی اس کو غنی فرما دے گا اور دنیا آخرت میں بے نیاز کر دے گا، اور اللہ تعالیٰ اس کو اتنا مال و دولت اور رزق عطا فرمائے گا کہ اگر وہ قیامت تک بھی غریبوں، یتیموں، مسکینوں میں بانٹتا رہے پھر بھی انشاءاللہ ختم نہ ہوگا، اور اللہ تعالیٰ اس کو ایسی ایسی جگہ سے رزق اور مال و دولت عطا فرمائے گا جو انسان کے وہم و گمان میں بھی نہ ہوں گی۔ علماء لکھتے ہیں یہ درود پاک پڑھنے والا شخص کبھی بھی غریب نہیں ہوتا۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کو اپنی رحمتوں اور کرم نوازیوں سے نواز دیتے ہیں۔ اولیاء اللہ لکھتے ہیں جو شخص یہ درود پاک ہمیشہ پڑھتا رہے، اللہ تبارک و تعالی اس کو آنے والی تمام مشکلوں، مصیبتوں، پریشانیوں اور بیماریوں سے نجات عطا فرماتا ہے۔ علماء فرماتے ہیں اس درود پاک کے صدقے اللہ تعالیٰ تمام روحانی اور جسمانی بیماریوں سے بھی شفاء کاملہ عطا فرماتا ہے۔ یہ درود پاک دعا کی قبولیت کا ذریعہ ہے۔ اس کے صدقے اللہ تعالیٰ دلی آرزو مرادوں کو پورا فرماتا ہے۔ دوستو، آپ سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو آخر تک سنیں، انشاءاللہ اس کی برکت سے ہر دعا قبول ہوگی، اور اس ویڈیو کو لائک فرما دے، اللہ کریم آپ کو اجر عظیم عطا فرمائے گا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم انی اسألک بحق ما حمل كرسيك من عظمتك وقدرتك وجلالك وبهائك وسلطانك وبحق اسمك المخزون المكنون الذي سميت به نفسك وأنزلته في كتابك واستأثرت به في علم الغيب عندك أن تصلي على سيدنا محمد عبدك ورسولك، وأسألك باسمك الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت، وأسألك باسمك الذي وضعته على الليل فأظلم، وعلى النهار فاستنار، وعلى السماوات فاستقلت، وعلى الأرض فاستقرت، وعلى الجبال فرست، وعلى الصعبة فزلت، وعلى ماء السماء فسبكت، وعلى السحاب فأمطرت، وأسألك بما سألك به سيدنا محمد نبيك، وأسألك بما سألك به سيدنا آدم نبيك، وأسألك بما سألك به أنبياؤك
أنبياؤك ورسلك وملائكتك المقربون صلى الله عليهم أجمعين. وأسألك بما سألك به أهل طاعتك أجمعين أن تصلي على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد ما خلقت من قبل أن تكون السماء مبنية والأرض مطحية والجبال مرسية والعيون منفجرة والأنهار منهمرة والشمس مضحية والقمر مضيئا والكواكب منيرا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد علمك وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد حلمك وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد ما أحصاه اللوح المحفوظ من علمك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد ما جرى به القلم في أم الكتاب عندك. وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ملء سماواتك. وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ملء أرضك. وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ملء ما أنت خالقه من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد صفوف الملائكة وتصبيحهم وتقديسهم وتعظيمهم
تحميدهم وتمجيدهم وتكبيرهم وتهليلهم من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد السحاب الجارية والرياح الزارية من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد كل قطرة تقطر من سماواتك إلى أرضك وما تقطر إلى يوم القيامة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد ما هبت الرياح وعدد ما تحركت الأشجار والأوراق والزروع وجميع ما خلقت في قرار الحفظ من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد القطر والنبات من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد النجوم في السماء من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد ما خلقت في بحارك السبعة مما لا يعلم علمه إلا أنت وما أنت خالقه إلى يوم القيامة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد الرمل والحصى في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد
عدد ما خلقت من الجن والإنس وما أنت خالقه إلى يوم القيامة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد أنفاسهم وألفاظهم وألحاظهم من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد طيران الجن والملائكة من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد الطيور والهوام وعدد الوحوش والآكام في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد الأحياء والأموات. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد ما أظلم عليه الليل وما أشرق عليه النهار من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد من يمشي على رجلين ومن يمشي على 4 من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد من صلى عليه من الجن والإنس والملائكة من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد من يصلي عليه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد من لم يصل عليه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد
كما يجب أن يصلى عليه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما ينبغي أن يصلى عليه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد حتى لا يبقى شيء من الصلاة عليه. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين. اللهم صل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله، لا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع. وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. آمنت بالله صدق الله